السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في سلسلة تعلم المحاسبة العامة للشركات لا كونتابيليتي جينيرال. في هذه السلسلة غادي نديرو الدروس بالدارجة باش يفهموا الناس مزيان لا كونتابيليتي جينيرال بالدارجة. كما تعلمون أن الأغلبية ديال الناس اللي عندهم لي ديبلوم في لا كونتابيليتي كيلقاو الصعوبات باش يتأقلموا في سوق الشغل. شخصيا انا دزت في التجربه هذه ولقيت بزاف تاع لي زوبستاكل، ولقيت بزاف تاع الصعوبات باش نتأقلم في سوق الشغل، حيت البراتيك كيكون مغاير على التيوري. يعني الزاويه فاش كتفهم الدرس في التيوري ولا دوغي فاش قريتيها في لافاك ولا سميتو، كتلقى واحد سيميستر ولا عام كتقرا على كونتابيلتي جينيرال، يعني كتقرا غير المفاهيم والبرانسيب. يعني ان شاء الله هاد السلسله هذه غادي نشرح فيها لا كونتابيليتي دو ا زد، يعني من الاول حتى الاخر. في البدايه باش نبداو ضروري خاصنا نعرفوا ونذكروا شويه ديال المفاهيم ديال لا كونتابيليتي جينيرال، ولا اش كتصلح، وشنو هو الهدف ديالها، واش هي ضروريه ولا لا. اذا على بركه الله نبداو بلا définition de la comptabilité. La comptabilité est une technique qui permet d'enregistrer toutes les opérations réalisées par une entreprise afin que cette dernière puisse connaître sa situation à n'importe quel moment et aussi de déterminer le résultat de l'exercice, soit bénéfice ou perte. يعني لا كونتابيليتي هي تقنيه اللي كتمكننا باش نسجل كاع العمليات اللي كتقوم بها الشركه من الاول العام حتى لاخر العام. شنو هما دوك العمليات اللي كتقوم بهم الشركه؟ هي كما تعرفون ان الشركه عندها لا غولاسيون افيك لي زورغانيزم اكستيريور، يعني عندها العلاقه مع لا بنك، عندها العلاقه مع الفورنيسور، العلاقه مع الكليان، والعلاقه مع لي سالاري. يعني هاد لي زوبيراسيون كاملين كنسجلوهم في لا كونتابيليتي باش نعرفوا واحد لا سيتياسيون ديال لا سوسيتي في ان مومون دوني، يعني في 3 شهور، في عام، في 6 شهور، باش نعرفوا واش رابحين ولا خاسرين. والبيلون كيعطينا واحد لو باتريمون ديال لا سوسيتي، يعني البيلون لاكتيف والباسيف كيعطينا شنو كتملك لا سوسيتي من ماتيريال، من لي كريونس، يعني داكشي اللي كتسال من الكليان، التريزور شحال فيه هاد الفلوس، الكابيتال شحال فيها في الباسيف، والديون. يعني ولا كونتابيليتي سي ان اوتي دو جيستيون انديسبونسابل، يعني ما يمكنش تستغني على لا كونتابيليتي دابا، سورتو في هذا العصر هذا. كدير الكونتابيليتي بلي لوجيسيال، مبقاش المانيول كما كان قديم. وهي سي ان اوبليغاسيون ليغال، يعني القانون الضريبي الدولة يعني فرضت على الشركات باش دير لا كونتابيليتي، حيت ليعلم الجميع ان الضرائب ولا الدولة عندها واحد البورسونتاج في اي مشروع درتيه في المغرب. يعني بحال الا داخله معاك بحال شريك، وكدير معاك المراجعه الى لقات شي خشونه ولا شي حاجه، كدير المراجعه الى لقات شي حاجه، شي فاي ولا شي ثغرات، كتخلص لي بيناليتي. المهم هذا من باب التذكير. بالنسبه للا كونتابيليتي باش نديروها، باش نقادوها مزيان، ولا باش تكون واحد الكونتابيليتي نقيه، كنستعملوا دي جورنو في لا كونتابيليتي، جورنو اوكسيلير اللي كيسميوهم جورنو اوكسيلير، اللي كنسجلوا فيهم كل واحد شنو كنسجلوا فيه. يعني كنسجلوا فيه كاع لي زوبيراسيون في هاد لي جورنو، وغادي ندوزو ان شاء الله سميتو لي جورنو باش نعرفوهم. وبالنسبه للجورنال كونطابل، مناش كيتكون من لا دات لوبيراسيون كونطابيليزي. يعني باغ اكزومبل لا فاكتور ديال لي زاشا، شرينا شي سلعه من عند واحد لا سوسيتي، كتلقى في لا فاكتور لا دات ديال لا فاكتور، و
لو كونت موفمون بار ليكريتور كونطابل، يعني واحد لا كولون كيكون فيها لا دات دو لوبيراسيون، يعني لا دات لا فاكتور، وواحد لا كولون كيكون فيها لو كونت ديال الموفمون، حيت لا فاكتور كتيزا سوا كتيزا في ثلاثة لي موفمون ولا أربعة ولا جوج، على حسب اشنو فيها، واش فيها تيفيا ولا فيها بزاف تاع في لي بيليفي بزاف تاع لي بريستاسيون ديفيرونت ولا دي ماتيريال ديفيرون، يعني ديفيرون، يعني هاد لي موفمون كتكون عندها واحد لو كونت كونطابل في لو بلون كونطابل. هاد لو بلون كونطابل فيه لو كود ديال لي كونت كاملين ديال لا كونطابيليتي. ليبيلي دو ليكريتور كونطابل، في الليبيلي كندير فيه النيميرو دو لا فاكتور، لو فورنيسور، سميت لو فورنيسور، و لو مونطون دو لوبيراسيون، لو مونطون دو لوبيراسيون كونطابيليزي في لا كولون الرابعة، لا كولون الرابع. لا كولون الرابع كيتقسم بين الديبي ولا الكريدي، واش غدير المونطون في الكريدي ولا الديبي. هذا واحد الموديل ديال لو جورنال كونطابل كما كتشوفوا. لا دات ديال لا فاكتور، لو كونت ديال الموفمون، حيت كتلقى لو كونت الاغلبيه ديال لي فاكتور كتلقى لو كونت الفورنيسور، وتحت منها الكونتر بارتي. ديما الكونت الفورنيسور في سميتو في لي زاشا كيكون في الكريدي، ولو كونتر بارتي كيكون في الديبي، هي الكونت ديال لي شارج. لو كونت نيميرو دو لو كونت ليبيلي كما قلت كنديرو فيه النيميرو دو لا فاكتور، لو نون ديال الفورنيسور. والديبي ولا الكريدي كندير فيه المونطون، يعني في لي زاشا كنديرو لو نيميرو ديال الفورنيسور هي 4411، وكنديرو لي سو كونت، يعني باش نفرقوا بين لي فورنيسور كل واحد كنديرو ليه 4411، كنزيدو واحد جوج ثلاثه الاصفار والترتيب ديالو. هذا هو الموديل ديال لو جورنال. بالنسبه لي جورنال اللي كاينين في لا كونطابيليتي، يعني كاين لو جورنال ديال لي زاشا، جورنال دي فونت، لي جورنو دو تريزوري لا كيسي لا بنك، لو جورنال دي زوبيراسيون ديفير. وكاين واحد لو جورنال اخر ديال لي زانوفو. لي زانوفو هما داكشي اللي جاي لي روبور اللي جايين من السنه الماضيه، يعني هادوك كتجيب فيه غير داكشي اللي كتسال لا سوسيتي وداكشي اللي كيتسالوها، يعني لي كريونس اللي ديت. بالنسبه للجورنال تاع لي زاشا، نبداو بالجورنال تاع لي زاشا. الجورنال تاع لي زاشا شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها لي زاشا دو مارشانديز، لي زاشا دو ماتيغ بروميير، لي فري جينيرو دو لونتربريز. لي فري جينيرو دو لونتربريز كيكون فيه لي زونور تاع لو كونطابل، لي فري دو تيليفون، لي لويي، لي فري دو ترونسبور الى اخره. بالنسبه لهاد لي زاشا هادي غادي ندير عليهم واحد الدرس مازال باش يفهموا الناس شنو هو المارشانديز، شنو هو الماتيغ بروميير، شنو هو لي موبيليزاسيون، شنو هو لي فري ديفير الاخرين، لي فري جينيرو. يعني غندير واحد الدرس باش نشرحوا فيه هادشي هذا. ثانيا كاين لو جورنال دو لا بنك اي لا كيس، يعني في هاد لو جورنال كنسيزيو فيه لي ريغلومون اي لو زونكيسمون، لي ريغلومون تاع لي فاكتور دو فورنيسور، لي زونكيسمون تاع لي فاكتور دو كليون، اي لي فري ديال لا بنك، لي زاجيو لي فري بانكير. لا كيس ما كيكونش فيه لي فري بانكير، يعني غير هاد الجوج الاولانيين اللي كيكونوا فيه. ثالثا لو جورنال دي فونت. لو جورنال دي فونت كنديرو فيه لو شيفر دافير، لي فونت، لي فاكتور تاع الشركه باش باعت السلعه ولا سيرفيس ولا اي حاجه باعت، يعني لي فاكتور تاع سميتو الشيفر دافير. ولي فاكتور تاع الشيفر دافير واحد المعلومه تعرفوها، حيت الناس بزاف الناس اللي ما كيردش البال، يعني لي فاكتور في لو جورنال خاصو يكونوا par ordre numérique par ordre de numéro de la facture et en parallèle avec la date. يعني les numéros de facture en parallèle avec la date. وهذاك les numéros de facture chronologique، يعني من واحد إلا درت لا سوسيتي 300 فاكتورة، يعني بعت 300 فاكتورة، يعني كدير من واحد حتى 300 خاصهم يكونوا كاملين. الا كان شي انولاسيون ولا شي حاجه خاصها تكون لا فاكتور دانولاسيون، ما خصهاش تلقى واحد لا فاكتور تنقزات ولا سميتو، حيت الا تنقز شي حاجه لي زامبو كيتحسب على انها نوار ولا. هذا فيما يخص لي جورنو. نكتفي بهذا القدر هذا في هذا الفيديو. غير واحد القضيه اخرى بغيت نشير لها، هو انه لا كونطابيليتي اللي بغى يخدم لا كونطابيليتي في لا سوسيتي اول حاجه كيديرها هي
كيدير لورغانيزاسيون تاع لي بيس جوستيفيكاتيف. لي بيس جوستيفيكاتيف فيها لي بيس ديال لو جورنال ديال لا كيس، لي بيس دو جورنال ديال لا بونك، لي بيس دو جورنال ديال لاشا، لي بيس ديال دو جورنال ديال لي فونت اي لي زوبيراسيون ديفير. يعني اي جورنال كنديروا ليه واحد الكلاسور فيه لي زاشا. لي زاشا اشنو كنديروا فيه؟ كنكلاسيو باغ فورنيسور. لي زاشا باغ فورنيسور في كلاسور بوحدو سميتو كلاسور دي زاشا، كنسميوه كلاسور دي زاشا لاني 2020 ولا 2019 ولا وهاد الكلاسور كيكون فيه لي فورنيسور، لي فاكتور تاع لي فورنيسور مكلاسي باغ اوردر الفابيتيك، مكلاسي باغ فورنيسور، مكلاسين لي فورنيسور باغ اوردر الفابيتيك، ووسط لي فورنيسور مكلاسي باغ دات، باش حتى في لاسيزي يكون داكشي نقي وغادي بواحد النظام مزيان وما توحلش ما تلفش. حيت لا كونطابيليتي في لو سوسيتي الكبار اون فوا ما نظمتيش راسك غادي تلف وصعيب باش تكمل لو بيلون مزيان. لي جورنال الاخرين ديال لا بونك خاص لي بيس جوستيفيكاتيف يترتبوا لي بيس جوستيفيكاتيف. يعني كاينين الناس اللي في لا بونك كيسيزيو ديريكتومون من لو غولفي، الوغ هذا واحد الخطا اللي كيديروا بزاف الناس. يعني لا بونك راه عنده واحد العلاقه مع الغابروشمون بونكير. يعني مثلا غادي نهضروا على الغابروشمون بونكير و لي بيس جوستيفيكاتيف. يعني لي بيس جوستيفيكاتيف باغ اكزومبل لي ريغلومون تاع لي فورنيسور خاص لي كوبي تاع لي شيك و يوتيزيو من طالون دو شيك، و لي فري بونكي خاص لي زافي دوبيراسيون، لي فيرمون خاص لافي دو فيرمون، لي شيك دونكيسمون خاص لي كوبي شيك دونكيسمون، الا دات دو غوميز في لا بونك. يعني مرتبين بلا دات من لو 1 حتى لو 30 ولا لو 31 في كل شهر. يعني مرتب ولي بيس كلهم يكونوا. وبالنسبه لاكيس حتى هو كذلك. يعني هادو هما لي بوان اللي كاينين في هاد البدايه ديال لا كونطابيليتي في لي سوسيتي باش كنبداو. وإلا كانت لورغانيزاسيون راه كتمشي لا كونطابيليتي نقيه وغاديه مزيان، ما كانش لورغانيزاسيون راه لا كونطابيليتي كترون كلها. يعني غادي يتلفوا لك لي بياس غادي هذا هو. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.